فرج عن العراق وعن الأمة. يا رب عليك. وزيل هذه الغمة يا الله. آمين اللهم. إي يا أخوي أبو عبد الله. الله يعزك أم معمر. عن العيد وش كاتب لنا شو محضر؟ كل مرة نتفق. اي والله على العيد مفرحة شو ما نقدر. ما نقدر مو؟ اي والله. اي والله. من ابيات العيد لي ابو سعد البيج يعني، فانا اقول يا عيد يوم اللي فيت لدارنا شلاج. شلاج. يا عيد يوم اللي فيت لدارنا شلاجي، حزين جفنش غمض بالليل وشلاجي، لخيت ساجر نمر وعقاب وشلاجي، طحنا ذليلين بين الموت وعدانا. الله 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 الله. والوقت جاب لنا علة الخوف وعدانا، ذبايح الموت نتنا بيوم وعدانا، وجاعد عدونا الحكينا يصيح ايش لاجي، جاعد عدونا الحكينا يصيح ايش لاجي. الله. سعد يقول عايدت بس الصور يوم اللي فانا العيد. عايدت بس الصور يوم اللي فانا العيد، حاجيت ما حكى وجروح قلب تزيد. يا الله. عايدت بس الصور بالعيد وانشدها. وانشدها. عايدت بس الصور بالعيد وانشدهن، وجروح الفهن بدم جتال وانشدهن، ادهن وداوي وخيط جروح وانشدهن، ما شلهن الدود ما ينفع معالجهن. يا الله. الشوق ورهن همد وسوى معالجهن. الشوق ورهن همد وسوى معالجهن. إيه. طفوا ونياقي مع جلة معالجهن، كدوهن بليل ظلمة وغيم وانشدها. يا الله. كدوهن بليل ظلمة وغيم وانشدها. الله الله يا أخي والله كلام قوي. أوه. حلو. إيه. إيه. أي بالله. تافوت لكم النوب بباب آخر غير الله. إي بالله. إيه. إي بالله. إحنا طبعا أنا اليوم إن شاء الله راح أحكي لكم على العتابة. إيه. شلون صارت العتابة. إيه. ومداخل معينة بالعتابة، بس ما يرافق العتابة أخوات العتابة هن النايل وسويحلي. نعم صح. إيه. سويحلي ابن العتابة. إيه. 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 فعندنا يعني النايل ابن أختها. إيه. عند مجموعة شعراء شباب يقعدون معايا، فنكتب أنا وياهم العتابة. نكتب لا نايل وسويحلي. إيه. بالإضافة إلى العتابة. إيه. يعني هي إحياء للتراث. نعم. أنه هذا التراث لا ينقرض بيوم من الأيام. إي والله. إيه. إيه. والله. فهي أنا مجموعة نايل، واحد يرد الواحد، قاعدين بقعده. إيه. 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 من ضمنهم شو اسمه مؤيد، من ضمنهم استاذ مديد، احمد الهزاع، ذولا يعني شعرانا، احمد الشهاب. نعم. ايه. فجاعدين بالليل وبدينا ناس ترد الناس. فيقول مريت دار الولف ما حد تلقاني. مريت دار الولف ما حد مريت دار الولف ما حد تلقاني، لا تنشرين العرف يا دار هذاني. هذاني يا ماكو احد. ومريت دار الولف مشتاق كل حيلي. ايه. مريت دار الولف مشتاق كل حيلي. كل حيلي، شكيت لصغارها وسولفت عن جيلي. يا الله. ومريت دار الولف وابكي بقلب ملشوم. ايه. مريت دار الولف وابكي بقلب ملشوم، صبيان بيها عليهم من عشير رسوم. صبيان بيها عليهم من عشير رسوم. يا الله. ومريت دار الولف هام الدليل الشوق. هام الدليل الشوق. مريت دار الولف هام الدليل الشوق، ولفت جهل من بعد عيني عليها تبوق. يا الله تبوق. ولفت جهل من بعد عيني عليها تبوق. ومريت دار الولف مدري ايش وداني. مريت دار الولف مدري ايش وداني، وان الوني ارحل ويبكي وبتشاني. الوني يا الله. ارحل ويبكي وبتشاني.